فالفيديو غادي تلاحوا راه الماتش، سواء خسرنا ولا ربحنا، حنا fiers حيت جينا لهاد المسابقة الكبيره، وحنا fiers حيت نتوما كاملين فرحانين بينا. يلا نشوفوا الدراري. صراحة اول مرة غادي نلبس كاسكات في حياتي، حيت vraiment فرحان. وصلت لي marchandise ديال نورو، la marque اللي كنت نشوف les grandes stars كيلبسوها مغربيه. تصدمت ملي عرفتها مغربيه. صراحة c'est une fierté، وحيت حنا هنايا كلشي 100% مغربي، فاخرين باي حاجة مغربيه. لا الدراري اللي كيجيو عندنا، لا الناس اللي كنلقاوهم خدامين في l'hôtel اللي حنا مريحين فيه، شي حوايج اللي ما كتقدرش تحس بهم وانت في المغرب، une fois كتوصل للبلاصه برا بلادك عاد كتعرف المجهود وداك الشيء كامل اللي كيدير سيدنا الله ينصرو والمسؤولين الكبار في البلاد باش يخليو الصورة ديال المغرب ديما مزيان. من كاع المنتخبات اللي مشاركين، حنا المنتخب الوحيد اللي عليه l'attention، وهذا الشيء راه ما جاش هكاك، جا من الانجازات الكبار ديال السي فوزي القجع والمنتخبات كاملين الرسمية ديال البلاد. وغنديروا كاع اللي في جهدنا باش نعطيو صوره مزيانه على المغرب ونمشيو بعيد لابعد نقطة في ال compétition. الياس تاق فينا كاملين، تقاتلنا باش تبقى الصورة ديال الياس، تقاتلنا باش تبقى السمية ديالو، حيت حنا عارفينو كيدير وعارفينو كيبغينا كاملين بواحد بواحد. donc راه ما غاديش نخيبوا الظن ديالو وما غاديش نخيبوا الظن ديال المغاربة كاملين. واخا ال coach وال staff كامل كيحاولوا يحيدوا عليهم الضغط، mais ضروري غادي يكون stress، surtout اول game اللي هي officielle. شوفوا المنتخبات كاملين في concentration، mais حنا الضغط زايد بزاف حيت ورانا شعب كبير وعظيم بزاف. عصام، دراري وحدين من الدراري اللي بصح داخلين في concentration، بقى ساعة ال départ. عصام خويا. السلام عليكم، شرف لينا كبير اليوم باش نكونوا اليوم في اول ماتش. حنا ديما حاسين بالمسؤوليه، الحمد لله كانت في الاول ترفيهية، ولكن خويا الياس كان تيقول الصح ووصلنا على هضرته ووصلنا للصح. donc دابا ولات المسؤولية زادت كبرات باش نفرحوا ونفرحوا معنا الشعب المغربي. ها هي ديما معنا. زكريا خويا، واش كتحس في هاد اللحظات ولا كيف؟ الفوطه، وريني الفوطه، الفوطه ها هي. من أريافك، من مدنك، من كل شجر وحجر يسكن أرضك يا مغرب. يا مغرب. تشربنا. يا مغرب. السدود ألا تنشدون كل صباح إخوتي؟ اخوتي هيا للعلا السعيد. يا سلام يا فنان. تبارك الله عليكم، ونفرحوا ان شاء الله المغاربة، concentrer مزيان ان شاء الله باش ناخذوا الماتش ان شاء الله. الله يسهل على الجميع. زكريا، عناصر الخفاء، جنود الخفاء. اليوم. صح. la légende. الأسطورة مبارك اللي وصل يومين قبل، ومن الصدف الجميلة أنه لحظة وصوله تزامنت مع اجتماع إلياس اللي أول مرة غادي يهضروا مع اللعابة، فبصح كانت لحظات جميلة بزاف. بخير، شكرا شكرا اخويا، شرفتينا حتى. سلم سلم، بخير قولي لاباس، قولي على سلامتك، قال لك على سلامتك. Quindi Barbara si comporta in maniera tirannica. قد ما قربنا للملعب كيتزاد stress، لكن غير وصلنا وشفنا العدد الهائل ديال السيارات اللي جاو، عرفنا أنه تشجيع المغاربة لبعضياتهم ما عندوش حدود وما عندوش وقت أو زمان محدد. الحضور الهائل خلانا نزيدو نحسو بالمسؤولية وندخلو بعزيمة أكبر. Ya no sé ni qué hablo, ya hablo catalán. Sono appena entrato in piscina. شنو الراقي؟ سالا الماتش، جينا للوطيل. الصراحة حتى واحد ما فرحان، بقاو فينا الناس اللي جاو يتفرجوا والناس اللي كانوا متبعينا من المغرب، ما فرحناهمش. donc الحمد لله الدراري مجموعين، mais الفرحة ما كايناش. كاين بزاف، حيت واخا كولومبيا فرقة اللي déjà كتلعب لعابة كاملين ديالها، même المدرب كيلعبوا بال Kings League، عارفين القواعد مزيان، دازو بزاف ديال les situations، فاهمين les stratégies، فاهمين كما كنقولوا بالعربية القوالب. حنا يلاه 3 ايام باش تلاقينا مع بعضياتنا. اول ماتش عندنا ديال بصح هو هذا، donc راه باينة زعما راه ماشي équilibré 100%. حاولنا نديرو المجهود ديالنا. الجمهور اللي جا عاوننا بزاف، وكنا زعما كان في شحال من وقت في الماتش كنا غادي نبدلو كلشي، mais فيها خير. حتى الطريقة دي مزيانه، انك تخسر في الماتش الاول غتخليك انك تحضر الراس وتحاول ما تزقلش الفرص. الياس هضر مع اللعابه، حفزهم بزاف. كما قلت لكم ال support مهم للناس، اي حاجة على هاد ال drapeau هادي تساهل التضحية وتساهل انك تسمح في بزاف د الحوايج. ان شاء الله خير، ونتمناو نكونوا عند حسن الظن. ربي ان شاء الله غادي يوفقنا وغادي نربحوا الماتش ديال اوكرانيا. كلشي داير جهدو، حتى واحد ما مخبي شي حاجة. كيجيو عندنا الناس بزاف للوطيل فين كاينين حنايا، الحمد لله كنحسوا بداك الحب، وعارفين ان بزاف في المغرب الاف ولا ما كانوش الملايين الناس باغيين يشوفوا ال drapeau مهزوز مع هاد الدراري هادو. نفرحوكم بشي مسار استثنائي في بطوله ما زعما جديد علينا كاملين، علاش لا، كلشي ممكن. المغربي ما كيعرفش المستحيل، هادشي علاش غنديرو شي transition تبدا من هنا وتكمل في ال terrain ورا الربح.